السلام عليكم شباب، شلون الصحة؟ طيبين ان شاء الله. ومثل ما قاعد تشوفون وصل عندنا صندوق العشوائي. طبعا الصندوق كلش ثقيل واعتقد به شغلات هواية. هذا الباركود اللي موجود بالصندوق ان شاء الله احط لكم اياه بالانستغرام اذا حبيتوا تطلبون من يمه. وهسه راح اجيب هاي السكينة مالتي اللي دائما افتح بها الغراض مالتي بها. طبعا هاي العدة اللي بيدي بها شغلات كلش هواية، مثل درنفيس، مكساره، سكين، مبرد، شغلات هواي تستفادوها بحياتكم اليومية. هواي شفت ناس وصناع محتوى موصين على هاي الصندوق، يعني على هذا الصندوق العفو، وطلعت لهم شغلات هواية، وقسم طلعت لهم يعني شغلات فاشلة، بس أنا حبيت أجرب مثل الباقين يعني. وهذا الصندوق اشتريته ب20,000. خلينا نشوف الغراض اللي موجودة بيه تسوى 20,000. وأول شغلة طلعتها هذا اللي قدامكم تشوفوه، طلع معطر بس ريحته يعني ما اسولف لكم، ريحته خايسة كلش وما يسوى له 1000 دينار. اول 1000 دينار راح من ال20. وهاي القطعة الثانية طبعا ما عرفت شنو الصراحة، بس هسه راح افتحها. ها الظاهر اعتقد يعني مثبت مال تليفون او هيك شيء، يعني يجوز يخدمني بالمستقبل، بس انا يعني ما عندي هيك شيء. دائما اسوي لايفات على التيك توك او على انستغرام. ما اعرف هاي لزقات هم وياها، يمكن اعتقد حتى تثبتها بالميز هيك شيء، ما اعرف يعني. حتى ظليت ارد افتحها كلش قوية كلش قوية، ما بيها لا دقمة لا شيء لا هاي يعني، وجيت ما اعرف سعرها، انا ما جايبها قبل. كتبوا لي بالتعليقات ايش قد تسوى تقريبا هاي. انا اعتقد 1000 دينار، 2000 دينار بالزايد عليها. نوبة حتى لا تنفتح لا شيء، قوة فتحتها. اي صح هيك تصير بهذا الشكل حتى تنحط على الميز وتقدر تثبت التليفون مالتك. ما اعرف كانها هذا الكرسي المقابل اللي يصير دائما يم الشاطئ، يم المتنزهات، يم البحيرات، كرسي خلونا للعالم حتى ترتاح، يشبهه بالضبط. خليه هنا على صفحة، خلي قدامكم حتى نشوف الغراض اللي راح تطلع بهذا الكرتون كله. خلينا نشوف بعد شكو موجود جو هنا. سانسوداين، طبعا بي هذا اصلي وبي تقليد. الاصلي ما اعرف سعره 5000 4000 دينار هيك شيء، بس هذا اعتقد خوما اصلي، ما ادري يعني. خلينا نشوفه بعدين نجربه بالاستخدام. هذا نقول 4000 دينار الاصلي، والتجاري مالته ب1500 2000 دينار. خلينا نشوف بعد شكو. طلعت لنا هاي الطوبة الثانية، طوبة جلاتينية، اعطيها الليونة تتونس بيها، بس صراحة حلوة. ايش قد تسوى؟ اكتبوا لي بالتعليقات. انا ادري بيها 1000 دينار 1500 بالزايد يعني، بس هي كلش حلوة صراحة. وحتى تدبق ما ادري شنو وضعها، يجوز تلزق. خلي اشمرها عليهم ليونة وهي تحير بيها شو تسوي بيها. خلينا ندور بعد. هاي شنو هذا؟ والله معطر جو، بخاخ، شنو هذا؟ ما ادري، يمكن معطر مال جو، هم ريحته ما طيبة. طبعا قمت شو اسمه ابوخ على ام ليونة. طبعا ام ليونة قاعدة ورا الكواليس. ايه اعتقد ملمع مال جام هيك شيء، ملمع اخشاب ما اعرف. بعد خلينا نشوف شكو ماكو. بالله هلو بعد طلع لنا زوج جواريب. والله عمي عاشت ايدكم. شنو من قلكم، منو قال لكم ما عندي جواريب؟ اصلا انا عندي الجواريب اكثر من الغراض، اكثر من الملابس. يلا ما يخالف، خلينا نقطعها. والله حلوات صراحة. يسوى الواحد يسوى له 1000 دينار، يعني صار 2000. هسه من هناك المثبت مال بعدين نحسبهن بالاخير، بعدين نحسبهن، هسه مو ما نحسب. خلينا نشوف هذني الجواريب حلوات عليه لا. اكتبوا لي بالتعليقات ايش قد يسوون تقريبا. والله ما اعرف شو اشوف بالسوق، يعني يبيعون 3 ب1000، بس هذني ما معقول هذني 3 ب1000، زينات شوي احسن. وهسه نشوف بعد شكم. شنو هذا؟ هذا glass مال عصير. شنو ايش مدري ما نسوي عصاير هواي. ما اعرف. حلو صراحة عجبني انا، يسوى له فد 2000 دينار، 1500، 1000 بالزايد، بس ما يعبر 3000 دينار. هلا وهلا وباش طلع لنا جواريب نسائية. شنو ايش مدري كم انا متزوج. هاك مليون استلمي، تتموتين عليك شغلات تحبيهن. يلا ما يخالف. هو هذا التك مالته ب1000 دينار. هلو تليفون، واخيرا لقينا شيء بالكرتون بي احنا نستفاد. كرتون مال موبايل، طلع لنا موبايل يا ولد. وكل هاي الغراض اللي قدامكم تقريبا ال glass سعره 2000 دينار، وهاي الطوبة 1000 3000، وهذا المعطر ب1000 4000، والسانسوداين. قول ب 2000 6000، وهذا المعطر مال جو 2000 8000، والقلاص ب 2000 دينار 10000. وهذا التليفون ايش قد سعره بالله؟ خلينا نشوف التليفون. التليفون واحد ب 100000 اقل شيء. هسه غير ينفتح، بس انا لاول مرة اشوف تليفون ما بي چيس. خلينا نفتحه بالله، ايش يطلع لنا بالله؟ شو تقولون؟ دوز. هلو، بعد صدمه، صراحة انصدمت، انصدمت يا ولد، انغشينا يا ولد، انهبنا يا ولد. بس شوف ايش طلع، خرب حظي. هو هذا حظ، هذا معطر طلع، معطر ما ادري عطر، عطر، الريحة مالته هم خايسه. خرب حظي، معقولة يعني هذا ضحكون على العالم؟ شنو ما اعرف. الو، ضحكون علي انتم؟ بسيط، انا اعلمكم اذا ما طينكم الطين ولو بعدهم. وهذا المعروف، هاي الكراتين يعني صراحة اللي يبيعوها بالانترنت اغلبها هيك بيها شغلات، يعني قابل شو تريد يحطوا لك تليفون سعره 200 الف لو 100 الف وما ادري شنو. تجربه كانت حلوة بس بنفس الوقت خساره. اذا عجبكم الفيديو سوونا like ومتابعه. تحياتي لكم، فدوه رحت لكم.